السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، مرحبا بكم من جديد في سلسلة ديال les vidéos، يعني اللي تعودنا درناها من قبل. في هذا الفيديو هذا اليوم ان شاء الله غادي نخدمو على واحد station de pompage، une petite station de pompage. Donc هذا الفيديو هذا ولا هاد station pompage هذا يخدم ليا الاخ ديالي في ال projet fin d'études مع الصديق ديالو اللي طلبة في المدرسة العليا للتكنولوجيا فاس، يعني génie électrique. Donc عندهم projet fin d'études فيه يعني station pompage، يعني une petite station pompage، يعني 3 pompes. Donc غادي نشوفو في هذا الفيديو هذا غتكونوا فيه des parties. Donc ال partie الاولى غادي نخدم، يعني غادي نشوفو فقط ال présentation تاع ال cahier des charges ونديرو l'explication تاع هاد ال cahier des charges هذا اللي عندهم. deuxième partie غادي نشوفو يعني les matériels électriques اللي غنحتاجوه في l'armoire فاش نديرو la conception تاع l'armoire، يعني في ال câblage. ال partie الثالثة غنشرح يعني ال fonctionnement تاع ال schéma، يعني ال schéma de commande، ال schéma de puissance اللي غنكون déjà راكم صايبه، فقط غادي ندير l'explication. وال partie الاخرى غادي يكون عندي تقريبا واحد ال projet تقريبا نفس ال système، فقط غنديرو يعني la mise en service ديالها، يعني pratiquement غتكون. donc هاد ال partie هادي déjà انا مصايب يعني dessin ولا schéma synoptique 3D ديال هاد ال projet هذا. donc كيكون عندنا 3 pompes. donc عندنا هنا réservoir 1 ولا réservoir 2، اما نسميو réservoir او château او ب l'anglais tank. donc عندنا ثلاثة ديال les pompes. هاد les pompes هادو كياخدو الماء من هاد ال réservoir هذا وكيديروا les transferts vers هاد ال réservoir هذا اولا هاد ال château هذا. donc غادي يخدمو يعني ب les float switch اولا يسمو flotteur électrique. donc كيما كنعرفو اي بومب خصها تخدم والا خص يكون الماء، sinon راه الا كان خدمت بلا ما كتسمى système de يعني ce qu'on appelle cavitation. donc باش ما تخدمش لينا les pompes، يخدموش لينا يعني بلا ما، donc خاصنا يكون عندنا système ديال protection. donc باش نبروتيجيو هاد les pompes عندنا باش ما يخدموش sans eau، غادي نديرو واحد float switch هنا، غنديروها في هاد ال réservoir هذا. donc الا كان الماء، الا مشى الماء، donc هاد les pompes خاصهم يوقفوا. غنديرو عاوتاني هنا les float switch او les flotteurs، هنا les flotteurs électriques في هاد ال réservoir هذا. donc الماء غادي يبقى يمشي لينا، يعني نشوفو يعني ال cycle كيفاش غيمشي. donc هذا هو ال inlet، يعني هذا هو l'entrée تاع les pompes، غياخدو الماء من هاد ال réservoir هذا. donc غادي يمشي في هاد ال conduit، غيمشي لينا لهاد ال réservoir هذا. donc les float switch غادي نديرو كيما قلت هنا، غنديرو يعني غيكونوا متباعدين مع بعضياتهم. غيكون عندنا هنايا trois flotteurs، واحد يكون par exemple هنا، deuxième يكون هنا، troisième يكون هنا. donc في الحالة في الأول يعني réservoir عندنا هذا خاوي، donc هذا خاوي، trois pompes غيخدمو en même temps. donc الماء غادي يبدا يعمر لينا هنا في هذا ال réservoir هذا. une fois غاي détecter ولا غادي يتوشي لينا ال float switch الاولى ولا ال flotteur الاول، donc غتسكت لينا واحد البومب، غيبقاو يكملو جوج ديال les pompes غيبقاو خدامين. donc غادي يطلع عاوتاني الماء، غادي يقيس ال flotteur الثاني، غادي تسكت لينا الثاني، يعني غتبقى خدامه عندنا غير بومب وحده. une fois غادا ت actionner يعني ولا غادا détecter ال float switch ولا ال flotteur هاد الثالث، يعني كيعني هذا ان ال réservoir عندنا راه plein. donc هادو تقريبا هو هذا الشكل. زائد يعني مثلا هنا راه غيكون عندنا ال consommation bien sûr ديال الماء من هذا ال réservoir هذا. donc الماء غادي ينزل لينا ال flotteur switch الاول، يعني الفوقاني. donc كتخدم لنا بومب وحده par exemple، غتخدم لنا هذه، donc كتعاود تعمر، غادي يقطع، donc غادي يقطع. المرة مثلا الثاني غادي ينزل الماء عاوتاني لهاد ال position هذا، غتخدم لنا هاد البومب هادي وحدها. donc غادي تعمر عاوتاني، une fois تعمر راه غادي يوقف، غيوقفوا لينا les pompes. المرة الثالثة خدم لنا هاد les pompes، يعني كيبقاو لينا هنا alterner، يعني كيبقى لنا هنا l'alternance. تخدم لينا la pompe الاولى، المرة الاخرى الثانيه، المرة الاخرى تخدم الثالثه. Une fois مثلا غينزل الماء عاوتاني، يعني مثلا 2/3، يعني عندي ال réservoir ولا خاوي، يعني غينزل لينا غي détecter، ما تبقاش actionner لينا الاولى في ال tour الاول والثاني، يبقى لينا فقط الاولى. غيخدموا لنا deux pompes، par exemple خدم لنا la pompe 1 مع la pompe 2. يعني غنفترضوا ان هذا ال réservoir هذا عمر، donc غادي يوقف. مثلا غيعاود ينزل الماء عاوتاني لل niveau تاع الاول، غتخدم مثلا هاد la pompe الثانيه، غيعاود يزيد ينزل ال deuxième هنا، deuxième flotteur، يعني ما يبقاش actionné، غتخدم لنا la pompe 2 et pompe 3. مثلا غيعمر عاوتاني، غيعمر لينا هاد ال réservoir هذا. Donc une fois غادي يعمر هاد ال réservoir وغيعاود ينزل تاني هاد ال niveau هذا، غتخدم لنا la pompe 3 بوحدها. غيعاود ينزل الماء، ينزل، ما تبقاش actionner لنا هاد ال flotteur الثاني، غتخدم لنا pompe 1 يعني و pompe 3. يعني كيبقاو ديما عندنا l'alternance. المرة الاولى مثلا الا كانت خدامه وحده غتخدم مرة هذه، مرة هذه، مرة هذه. الا كانوا خدامين جوج غيبقاو يديروا l'alternance، يعني la probabilité كاملين les pompes غيخدموا. تخدم الاولى المرة الاولى مع الثانيه، مرة تخدم الاولى مع الثانيه، مرة تخدم الثانية مع الثالثه، مرة الثالثة مع الثانية مثلا. Donc une fois غادي ال niveau غينزل من هاد ال flotteur، يعني غير ميبقاش عندنا هنا الماء، donc les pompes غادي يوقفوا. في الحالة الأخرى مثلا هي أن عندي خدام، عندي بومب 1 خدامة مثلا، pompe 1 يعني كتعمر، وقعت ليا déclenchات ليا هاد la pompe، donc automatiquement خاص la pompe 2 ولا 3 خصهم تخدم في نفس، يعني نفس الحالة. إلا كانت مثلا خدامة هي بومب 2 خدامة، par exemple déclenchات سبب من الأسباب، donc خاص les pompes الاخرى خاصها تخدم يعني automatiquement. Donc تقريبا هادشي اللي كاين. Donc غيكون عندنا هادشي غنشوفوه يعني في la partie الثانية اللي غيكونوا فيها، غنشرحو فيها ال matériel électrique اللي غنحتاجو و les fonctions، كاع les composants اللي غنحتاجو، مثلا les contacteurs، relais d'approche و M3 LS3. Donc هادو غادي نشوفوهم، غادي نحاول نشرحهم في la partie 2. Donc غيكون عندنا تقريبا ثلاثة les contacteurs. هذه هي تقريبا، هذه l'armoire حطيتها هنا. غيكون عندنا واحد ثلاثة les commutateurs، يعني ثلاثة sélecteurs switch، يعني trois positions. وغيكون عندنا هنا les voyants اللي كيعطينا l'indication ديال pompe à marche و les voyants ديال pompe arrêt، يعني pompe trip، يعني déclenchée. Bien sûr هنا les voyants تاع sous tension، تاع les phases، phase 1، phase 2، phase 3. وهذه تاع هذه كتعطينا l'indication تاع low level في هذا، يعني ال niveau bas تاع الماء اللي يكون عندنا في هذا ال réservoir هذا. Donc تقريبا هذا هو يعني présentation ديال cahier des charges اللي عندهم. Donc عندهم هنا les pompes اللي يخدموا بهم، كما قال لي les pompes اللي يخدموا بهم هو بومب يعني 3 kilowatts. Donc 3 كيلووات غادي نديرو لهم démarrage، يكون démarrage direct، يعني normalement standard، يعني les moteurs اللي قل من 5.5 كيلووات كنديرو لهم démarrage direct. Donc une fois عندك موتور يعني 5.5 plus، donc غادي نحتاجو étoile triangle. Donc هذا هو اللي كاين في هاد la partie هادي. نشوفو la partie الثانية اللي غادي نشوفو فيها les composants électriques كنحتاجو، les float switch، غنشوفو la fonction ديال float switch، نشوفو les contacteurs. يعني كاين شي حاجة غتكون ساهله، يعني déjà هي معروفه، لكن بالنسبة للناس الجداد في ال domaine نحاول نديرو présentation كيفاش كيخدم، يعني contacteur، يعني disjoncteur moteur، relais thermique، relais d'approche، واحد relais اخرى اللي جديدة على البعض و يعني نحاول نشرحو حتى هي. Donc هادشي اللي كاين دابا. نشوفو، نتلاقاو في la partie 2. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.